Okay، غايتو نحن حنبدأ هسه وحيكون ال sequence زي ما اتفقنا، أول شيء معتصم for an hour or 50 minutes or 50, yes, 50 minutes، بعدين Q&A for 10 minutes، بعدين حيكون في ال panel discussion. It will be led by دسوقي الوقيع، تمام؟ تمام. أي سؤال؟ لا، تمام، الامور كلها كويسه. Alright، في 15 هسه. ال screen بتاعتي واضحه عندكم؟ So far لا. Okay، طيب، سلام. Share. أيوة، كده واضحة. تمام. الساعة 6:30 sharp. لا، لو جو ناس اساميهم ما عربيه، عليك الله let me know عشان ما اكون، لانه انا حتكلم بالعربي، بالانجليزي وبالعربي، فلو في ناس بالانجليزي حقوم اعتذر منهم انه انا حتكلم بالعربي شويه. Okay. Just in case. طيب. Actually في أسامي ما عربية، we have people. Well, hello everyone. If you can just share your place or your, yeah, maybe your city, your continent, just to make sure that how many countries do we have? You can put that in the chat box. Yeah, thank you, Afnan Mansour from Sudan. I think we have call Mr. Mu'tasim. شنو؟ We have call Okay. To work. Okay. No worries. The presentation is in English anyways, but I'm going to just elaborate on some contents in Arabic. That's all. But it should be fine. I mean, for non-Arabic speakers, it should be fine as well. So are we good to go, or we have 26 participants so far? Do you think we can start our webinar? We'll give them one more minute. We'll start in 1 minute. All right, let's do that. Just to allow some Yes, people to join. The number is increasing through time, so we have 28 now. طيب يا اخواننا، هنبدا وهتكلموا انتوا بالعربي، مش كده؟ لانه ال majority بتاعت الناس اظنها من هنا، مش كده؟ Yeah, I'm going to speak, يعني the presentation itself is in English actually. انا بس I'm afraid انه معتصم يكون في شويه بتاعت ناس ما non Arabic speakers ولا ما سودانيين ولا كده، ما عشان يقوم كده نحن يتكلموا قلنا. انتوا انجليزي، ال majority بتاع السودانيين يفتكروا انه البتاع لا لا بالانجليزي. لا لا لا، ال majority Yeah, I think we حيكون can بالعربي. mix it up here and there. Yeah. All right, it's already 2 minutes, so let's start. Are we good to go? Yes. All right, so welcome everyone to SIP Sudan branch. So good evening. I think most of us are in are Arabic, so yeah, خلونا نتكلم بالعربي. I think there's one name, and I'm sure if you are there, call, please just say anything in the chat box to just go back to English. Yes, but our webinar will be in Arabic. So, السلام عليكم everyone. أنا علاء مجد الدين من SIP Sudan branch volunteering team. Our volunteering team have this, this is actually the second event. نحن ده ال event الثاني. وهو is a very interesting topic، اللي هو ال corruption أو الفساد أو introduction to corruption، which is نحن بلدنا قاعد تعاني منها، لكن كل العالم قاعد يعاني منها، و unfortunately ال consequences بتاعتها is disastrous. الفرع بتاع السودان established في 2007 وعمل lots of events، وكان في one elected team، كان سلمنا نحن الراية، نحن the second elected team. This is our second event، وحتستمر ال eventات لحد نهاية السنة. بنهاية السنة دي وبداية السنة الجاية حيحصل ال General Assembly Meeting أو الجمعية العمومية عشان تنتخب المكتب الجديد، وإن شاء الله ده ما حيكون آخر event again، حيكون في events جديدة وحيجي team، fresh team ب fresh mission and vision. So زي ما قلنا، corruption is a pretty bad thing، واحنا ك procurement professionals exposed لل risk بتاعت اننا نخش في corruption unless we followed the code of ethics and other code of conducts available بالنسبة لنا. فحنستمتع أكيد مع باشمهندس معتصم قدور في ال session ده. So وبعد ذاك عندنا ال panelists، عندنا discussion panel جميلة جدا will be led by Mr. Bisugi. So let me introduce you the panelists. Well, first we have Dr. Mustafa Daw, Mustafa Adawi, sorry, Mustafa Adawi, Dr. Mustafa Adawi, currently working as Director for Training and Capacity Building Institute in Arab. محمد مصطفى عدوي. Muhammad Mustafa Adawi, sorry. So Dr. Mustafa is currently working as Director of Training and Capacity Building Institute in the Arab Monetary Fund in Abu Dhabi. Worked for 20 years in ADNOC as financial controller and then Chief Strategy Officer. He took or held numerous teaching and consultancy positions in the Gulf region and Sudan. And he's a research interests and expertise in corporate governance and finance and strategy. Well, our second and co-host, Mr. Dr. Anwar Dafallah. Dr. Anwar Dafallah is a computer science assistant professor and the founding chair of the Sudanese Researchers Foundation. He is a community builder and experienced advocate against corruption in Sudan. He was nominated twice to receive Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani International Anti-Corruption Excellence Award in youth creativity and engagement category. So hi, Dr. Anwar. Unfortunately, we had Mr. Hussam Ad-Din Umar al-Nusri as a speaker, but he just apologized for an emergency at home, and I hope he is all good. And finally, we have Mr. Sugi Al-Wagir. He will be leading the discussion panel afterward. He's an engineer with 25 years of experience in supply chain project and management, project management, operation management, and business management, with multi-business sectors experience focused on sugar industry and its relative supply and investment businesses. Disugi is currently leading White Nile Sugar Company as general manager. Welcome, guys, all of you. Of course, our main speaker today, Mr. Mu'tasim Mohammed Al-Hassan, is an FCIPS. He is the main speaker of our webinar today. And I just want to announce that he is one, or he's the main establisher of CIPS Sudan branch and chair of the initial committee since 2011. So yeah, you have started all this, Mr. Mu'tasim Gador. Thank you very much. Mr. Al-Hassan participated in lots of events in Abu Dhabi and Qatar and other places and webinars. He is a member of Sudanese Engineering Council since 2004. He is the CIPS Platinum Certificate Renewal Team Leader in Qatar Foundation. So welcome, Mr. Mu'tasim Gador. The stage is yours. طيب، شكرا آلاء. Thank you all for participating in this event. أنا الواحد سعيد بالعودة مجددا ل CIPS السودان بعد غيبة وانقطاع، وسعيد جدا بالشغل اللي عاملينه للأمانة. The two committees led by Yasir and led by Mustafa, they did a great job. Thank you very much for what you are doing. And we are looking forward for our committee to even grow further in Sudan إن شاء الله. بس لو في طريقة، يمكن note معينة، إنه إذا في أسئلة سواء بالعربي أو بالإنجليزي، you can put it in the chat box so we can answer it after the presentation. Actually, while I was discussing with Mustafa, preparing Mustafa Zaroug, preparing for this presentation, we had few discussions with regard to the topic and what to cover في الموضوع ده. وفي النهاية اتفقنا على إنه نغطي as much as possible in terms of corruption definition and history and causes and consequences، ونربط القصه دي كلها في النهايه مع ال corruption in public procurement، لانه as procurement professionals we have to lead all the efforts to fight corruption. طيب، first of all, I would like to introduce the agenda. So the agenda for today is corruption definition and history, why and how corruption happens, and types of corruption as well. Why the corruption issue is important. Then fighting corruption, we're going to talk about fighting corruption, and we'll give a good example of fighting corruption. And then corruption in public procurement. So it should يعني العدد بتاع ال slides بسيط، لكن we have a lot of contents to cover, so I might go a bit quick. فلو حسيتوا انه انا ماشي بسرعه، just raise your hand or just write that we need to slow down a little bit. وما حنغطي كل ال topics، يعني او بمعنى انه في بعض ال topics حنغطيها بصوره خفيفه. لو الناس كان عندها رغبه في انها تعرف more about a certain topic, then we can cover it in another presentation إن شاء الله, just to make sure that we are not running out of the specified time يعني. طيب، corruption definition and history. طبعا the word corruption in English was derived from the Latin word corrumpere. هي كلمة لاتينية and it means destroy or destruction، يعني بمعنى التدمير. And possibly the first time the word corruption was used was in Dictionary of the English Language 1765 by Samuel Johnson, where it was defined as weakness, perversion of principles, loss of integrity، بمعنى انه الشر او perversion of principles، تحريف المبادئ او فقدان النزاهه، loss of integrity. و ال United Nation Office on Drugs and Crime، اللي هو مسؤول من مكافحه الفساد عالميا ومسؤول من ال UNCAC، حنتكلم عن ال UNCAC in the future او in the coming few slides, defines the terms as the abuse or the use of public power for private gain. The World Bank عندهم تقريبا تعريف مشابه او definition مشابه: the abuse of public office for private gain. يعني تقريبا ال two definitions متشابهين، اللي هو استخدام المنصب الحكومي مثلا للمصالح الشخصيه، او اساءه استخدام المنصب الحكومي للفائده الشخصيه. في ناس Transparency International عندهم bit different definition. هم قالوا corruption is the abuse of entrusted power for private gain. ما حددوا انها تكون public ولا private sector. So التعريف بتاعهم اشمل، بحيث انه بيشمل ال public as well as the private sectors. وهم they claim، ال Transparency International that حنتكلم عن Transparency International برضه in the coming few slides. According to them, corruption erodes trust, weakens democracy, hampers economic development، يعني بيقوض الثقة في الأنظمة عموما، بيعوق التنمية الاقتصادية، بيضعف الديمقراطيات، وبيزيد من معدل الفقر وعدم المساواة، poverty وال inequality وال social division and the environment crisis as well. النقطة المهمة في تعريف الفساد إنه there is no global agreement on the definition of corruption، يعني بتلقى بيختلف من دولة لدولة، من ثقافة لثقافة. ال bribes او هي الرشاوي, which is the most common type of corruption, can be acceptable in some countries while they are intolerable in others. في بعض الدول ما مسموح بها تماما، غير مقبوله، وفي بعض الدول مقبوله. And it's a global phenomenon، يعني ال corruption, no country is devoid of it. ما في اي دوله في العالم ما فيها فساد، لكن طبعا بيختلف من دوله لاخرى. ال history and social standards بتلعب دور كبير جدا، الثقافه والتاريخ وكده، في امكانيه قبول المجتمعات للفساد او رفضها للفساد. Although ال corruption flourished in the past few decades only، لكن طبعا ال problem قديمه جدا، يعني حتى the leader of the early Babylonian state، الحضاره البابليه 2400 سنه قبل الميلاد، the leader of the Babylonian state started a complete set of governmental and legislative reforms to reduce what can be nowadays called as official corruption. يعني الكلام ده 2400 سنه قبل الميلاد، طبعا ما بالصوره الحسه دي، لكن كان في فساد وبدوا محاربته من 2400 سنه ما قبل الميلاد يعني. نقطة ثانية انه ال corruption is difficult to define, but it's not difficult to be recognized، بمعنى انه ممكن التعاريف تختلف، لكن بيظهر الفساد. ونجي بعد ذاك للقاعده بتاعت من اين لك هذا، وبالتالي تلقى لك موظف مثلا ماهيته 20000 واشترى له بيت ب let us say 200000 دولار for example، ونحن عارفين انه فمن اين، it's easy to be recognized، لكن it might be sometimes difficult to be defined. طبعا نحن برضو من اين لك هذا دي دخلتنا قبل كده في debate ما عاوز اخش فيه هسه دي، لكن بمعنى انه كلمه corruption هل المرادف لها في اللغه العربيه هي الفساد ولا حاجه ثانيه؟ لما نيجي نشوف مثلا الفساد في المذكور في القران الكريم for example، حنلقى انه عنده معاني اكبر منها المعصيه والهلاك والخراب والمنكر، وفي ايات كثيره بتتكلم عن الفساد، لكن احنا في ال presentation ده بنتكلم عنه. Let us take for example the Transparency International definition، اللي هي the abuse of the entrusted power for private gain. عرفنا ال definition بتاع الفساد، عرفنا ال history بتاعت ال corruption. Now, why and how corruption happens and types of corruption. هنتكلم why corruption happens and how corruption happens and some types of corruption. طبعا السبب الاول هو الجشع، الطمع، الرغبه في السلطه، الرغبه في ال power، هي ده المحرك الاول للفساد. لكن في other factors like the absence of good governance, the transparency and anti-corruption practices are main factors for spreading corruption. الغياب بتاع الحاجات دي كلها من العوامل المؤديه للفساد. وفي النقطه دي تحديدا لو تكلمنا شويه عن ال governance، هي طبعا ال governance generally is the process of controlling and directing something like a country or organization or a company. الحاجات فهي a system that controls and operates the mechanisms by which people are held accountable and responsible for what they are doing. ال governance ممكن تشمل حاجات زي ال procedures، زي ال ethics، زي ال risk management، ال compliance، دي كلها aspects of the governance. And there is a clear link between the poor governance and the spread of corruption في اي مكان في العالم. وعموما الدول لو عاوزه تعمل انظمه تعزز من النشاط الاقتصادي، المفروض يكون عندها robust governance in order to fight corruption. Another reason for corruption spreading in the last few decades, I would say, the expanding number of overseas companies and international business exchanges has connected countries as well as societies with totally different perception and understanding of bribery. يعني ودي زي ما اتكلمنا في ال slide اللي فاتت، الموضوع قديم جدا بقدم التاريخ، لكن it flourished، انتشر او ازدهر في السنين اللي فاتوا عشان ال overseas companies. بتختلف المفاهيم، ال definitions للفساد ذاتها، طريقه التعاطي الشعوب مع الفساد، وبالتالي انتشار ال overseas companies وال globalization ادى بطريقه مباشره لزياده الفساد. والسبب الاساسي بتاع الحاجه دي انه these overseas companies regularly provided bribes to get business in unfair way، بطريقه ما فيها تنافسيه. ومش بس to gain business, but also corruption from the overseas companies resulted in considerable reduction in taxes. الضرائب قلت، ال importing custom duties، الجمارك قلت. يمكن اذا دكتور انور في نهايه يتكلم لنا عن اللي بيحصل مثلا في ميناء بورسودان، او لانه we had a discussion few days back and sometimes actually went beyond that، يعني into favorable law interpretation للشركات اللي بتدفع الفساد في الدول المعينه، وبالتالي حتى لو وصل الموضوع لمرحله تقاضي او arbitration، بيكون السلك القضائي sometimes unfortunately بيكون داخل في الموضوع. ال assumption انه ال return on investment في ال production وال manufacturing activities وال legal activities might be less than the corrupt behavior, corrupt activities، بيخلي ال people with corrupt behavior يمشوا لل return on investment الاعلى، اللي هو in this case ممكن يكون في الفساد. Again، الشركات العالميه يمكن they offer bribes to secure their business or to gain new business. ودي طبعا هم بيفتكروا كده يعني، لكن ده في ال short term، لكن في ال long term او بنلقى انه it has a bad impact على الشركات نفسها وعلى ال markets اللي بتشتغل فيها. مثلا زيمنز، في شركه زيمنز المشهوره، كان عندها فضيحه بتاعت فساد في 2006 and they paid $1.4 billion، 1.4 مليار دولار in suspicious payments in different ways to gain business في different countries في العالم. يعني ما كان في دوله في العالم، يعني في كل القارات كان عندهم موجود. لكن لما اكتشفت القصه دي they paid 1.6 billion in fines، وبعد ذاك they paid another 1.8 billion on legal costs و investigation, so ال total amount increased to $3.4 billion، يعني 3.4 من 10 مليار دولار خسرتها سيمنز. ده غير ال reputational damage اللي حصلت للشركه. According to the United Nations Office on Drugs and Crime, corruption can take various forms. نحن هنتكلم هنا عن ال types of corruption, such as bribery، الرشاوي، بعد ذاك ال theft، السرقه، وال embezzlement، اللي هي الاختلاس او اساءه استخدام المال، ال favoritism، التفضيل، وطبعا ال embezzlement، الواسطه والمحسوبيه، sorry، وال favoritism. بعد ذاك عندنا ال privileging private interest over the public ones، ودي بنشوفها كثير في السودان، في حته انه مثلا تلقى زول وزير يعمل له كوبري في قصاد الحله بتاعته مثلا، مع انه ما يكون عنده لازم، او يبني مدرسه والحله اصلا او القريه ما يكون فيها enough number of، فده privileging private interest على ال public one. ال favoritism، المحسوبيه والواسطه، مشكله كبيره في السودان. ال embezzlement، الاختلاس والاساءه استخدام. فهي عندها different ways ال corruption، لكن زي ما قلنا previously, it might be difficult to define, but it's easy to be noticed. يعني corruption is normally committed by individuals, but it can sometimes be institutionalized. And this is shown when there is a systematic influence, which sometimes looks ethical, that weakens organization effectiveness and hinders their capabilities to achieve their goals. ودي طبعا in many cases، ما دايرين نضرب امثله، مع انه النظام البائد كان اكبر مثال للحاجه دي. ال political power networks enable and protect corruption for their members to sustain power, unfortunately. وغير كده بيحاولوا يضعفوا من اجهزه انفاذ القانون عموما، النيابه، القضاء كده، to keep their stolen assets. ده غير انهم بيحاربوا عاده ال anti corruption conventions like the UNCAC، اللي هي the United Nations Convention Against Corruption، بيحاربوها بقدر الامكان ما تدخل في البلد عشان. البلد ما تتقيد ب legislation معينه تحارب الفساد. وهي يمكن ال UNCAC اللي هي the United Nations Convention Against Corruption, it's the only global anti-corruption multilateral treaty. يعني هي المعاهده الوحيده المتعدده الاطراف التي تغطي الفساد في العالم. It was developed in October 2003 by United Nations General Assembly، الجمعيه العامه للامم المتحده، واتوقع عليها في الزمن ذاك ب 140 دوله، وفيها 5 areas. فيها ال preventive measures، الاجراءات الاستباقيه، ال criminalization and law enforcement، التجريم وانفاذ القانون، ال international cooperation، التعاون الدولي، ال asset recovery اللي هي استرداد الاصول، وال technical assistance and information exchange between the countries. معذره، بس انا لانه ال slides بالانجليزي فمرات بحاول اتكلم بالعربي، فيمكن الترجمه تخذلني sometimes. ما عندي، I don't have notes for the Arabic terms للحاجات اللي بنقولها، ف excuse me، وبحاول to cover all the slides. Although ال UNCAC هي the only one treaty الموجوده في العالم، لكن في a lot of criticism about it. يعني الحاجه الاولى منها، في a lot of people بيقولوا انها ما شغاله بطريقه قويه. الحاجه الاولى انه ال ICC اللي هي ال International Criminal Court، الذراع القضائيه او القانونيه للامم المتحده، الكلنا عارفينها طبعا، بيشتغلوا على limited number of offenses اللي هي ال genocide، ال war crimes، ال crimes against humanity and the crime of aggression، وبالتالي الفساد ما part of it. وبالتالي ده في ناس كثيرين بيقولوا يا اخي معناته ال UNCAC is a toothless tool، لانها ما عندها قدره على انفاذ العقوبات على المخالفين. طيب، نتكلم عن كيف ال presentation so far؟ Am I speaking بسرعه ولا ال rate معقول؟ لو في اي feedback, you can put it in the chat box and then آلاء ان شاء الله ممكن. شكرا الشيخ، شكرا مكي، thank you. لو في اي comments اكتبوها، آلاء حتوريني اياها باذن الله. طيب، why corruption issue is important؟ Why we are talking about corruption؟ حنشوف بعض ال numbers وبعدين حنربطها بال procurement في اخر slide. The World Economic Forum stated that the cost of corruption in 2011 is more than 5% of the worldwide world gross domestic اللي هي ال product، اللي هي ال GDP، وكانت تعادل at that time 2.6 trillion dollars with an overall of 1 trillion worth of bribes every year. نحن بنتكلم عن 1 trillion، 1000 مليار دولار رشاوي سنويا. الكلام ده كان في 2011. 1.26 trillion every year is the corruption cost in developing countries. ال developing countries اللي هي محتاجه اكثر للاموال. طبعا ال developing countries معرضه اكثر للفساد لانها ما عندها proper governance زي ما تكلمنا في ال slides اللي فاتت. فتخيلوا انه الدول الفقيره او الدول الناميه هي الاكثر عرضه، وهي بتدفع ما يصل الى او بتخسر ما يصل الى 1.2.6 trillion every year in the corruption cost in developing countries. ال global cost of corruption is projected by 5%، ده في 2020، وبالتالي هم يعني الرقم ما قل، بالعكس في ناس بيقولوا انه زاد من 2011. The World Bank، البنك الدولي، estimated that the annual worth of bribes paid worldwide is 1 trillion. يمكن ال 1 trillion تكررت مرتين، لكن انا بس عشان نوري انه ده from different sources. يعني البنك الدولي بيقول كده، الامم المتحده بتقول كده، غيرهم بيقول انه المبالغ بتاعت الفساد بتتجاوز التريليونات في السنه، وال average بتاع ال bribes او الرشاوي 1 تريليون دولار per year. The International Monetary Fund، صندوق النقد الدولي، برضه اتكلم عن انه الخسائر او التريليون، 1 trillion annually for only government worldwide. دي تكلفه الفساد بس للحكومات، ما دخل فيها مثلا القطاع الخاص. Transparency International، حنتكلم عن Transparency International in brief برضو. قالت انه واحد من كل اربعة اشخاص في موضع المسؤولية اتعرضوا لرشوه في 2009، ودي ارقام كبيرة جدا جدا طبعا. نحن we're talking about trillions of dollars. بعد ذاك عندنا ال tax to GDP ratio reduces as a result of corruption. دي حاجة معروفة في كل الدول، وطبعا ال tax to GDP ratio is the ratio that tax revenue of a country compared to the GDP of that particular country. And it shows actually or measures how well the government controls its economic resources. الحاجة الثانية إنه ال corruption بيزيد من نسبة ال underground economy، اللي هو ال economic activities not reflected or reported to authorities to avoid the taxes, to avoid the social security contribution, ال cost related to regulations. الحاجات دي كلها بيكون ال corruption بيزيد من ال underground economy، وبالتالي الحاجات دي ما بتنعكس ايجابا على ميزانيات الدول. طبعا الاحصائيات بتوري انه ال corruption leads to ineffective investment، عشان كده بنلقى نفسنا بنبني كباري في حتات ما عندها لازمه، بنبني سدود ما يعني المبالغ اللي انفقت عليها او ال return on investment عليها بسيط جدا مقارنة بالمبلغ اللي دفع. وطبعا اتكلمنا عن ال lowering ال taxes. طبعا احنا بنتكلم عن ال taxes اللي بيعملوا فيها حكومة السودان حاليا، يصحوا الصباح ما يلقوا الخزينة فيها حاجة يرفعوا ال taxes، لا، لكن بنتكلم عن ال proper taxes اللي هي بتكون بند اساسي في موازنات الدول. Corruption طبعا is or discussing the corruption and fighting corruption is very important، لأن corruption increases poverty في الدول and actually it diminishes ال development of what we call it the rule of law أو حكم القانون، خاصة لما يكون الموضوع داخل فيه السلك القضائي، and بيأثر طبعا على ال sustainable development، لانه ال procurement باعتباره واحد من، حنشوفها في ال coming slides، انه العلاقة بين ال procurement وال sustainability وبالتالي ال corruption بيزيد الحاجة دي. اتكلمنا عن الارقام بتاعت الفساد، اتكلمنا عن الاثار بتاعته في زيادة الفقر، في الغنياء يزدادون غنى، الفقراء يزدادون فقرا، ال underground economy، ال organized crimes، الارهاب، الحاجات دي كلها بتزيد في الجو بتاع الفساد. لكن بما انه احنا دايرين نغطي موضوع الفساد بقدر الامكان في ال presentation ده، في حجه مضادة، يعني في counter argument، في بعض الناس بيقولوا انه ال corruption sometimes has a positive effect on the market. It's a bit tricky، لكن yes، هم بيقولوا انه it's important to grease the wheels sometimes. عشان كده في السودان بيقول لك زيت فلان، فلان ده بيتزيت. Yes، حتى التعبير المستخدم grease the wheels، يعني بمعنى انه مثلا اذا جيت اعمل لي شركه، داير شركة في السودان بتاخذ لها مثلا شهر، let's assume، قمت انا دفعت للزول المسجل الشركات ولا whoever، عمل لي شركة في 3 ايام، الشركة دي اشتغلت وعينت ناس وحققت ارباح ودفعت ضرائب. وجود الشركة نفسه has a positive impact على الاقتصاد السوداني مثلا او اقتصاد الدولة المعينه، لكن الطريقة اللي مشات بها طريقه غلط، وبالتالي to avoid the bureaucracy sometimes people grease the wheels and لكن ده ما justification انه الفساد مفروض يكون موجود، لانه as simple as that، دول زي مثلا رواندا او اثيوبيا، دول جنبنا، you have to increase your governmental efficiency and that's all. يعني ما تكون سبب في انك انت بتعطل مصالح الناس اللي يدفعوا عشان تقول لا والله انا اديت رشوة بالحتة الفلانية because I had to. طيب، بعد ما تكلمنا عن why corruption is important، شفنا الارقام، شفنا التاثيرات، حنتكلم عن fighting corruption. How can we fight corruption؟ في several ways to fight corruption, like اول حاجة the corrupted behavior can be controlled effectively by the law. اول حاجة واهم حاجة القانون وانفاذ القانون، مش وجود قانون بس. Enhancing controls and having robust governance and systems shall minimize the corruption risks. ونحن تكلمنا عن ال governance، عرفناها. ويمكن ال laws are the main responsibility of the country، يعني القوانين هي مسؤولية الدولة وليس مسؤولية المجتمع. يعني حنتكلم عن مسؤولية المجتمع في مكافحة الفساد، لكن في نفس الوقت laws only are not enough in fighting corruption، لانه في النهاية ال law ده ما بيشتغل في فراغ، وانما بيشتغل في المجتمع، وبالتالي you have to have social strategies places stress on the determination of morality against corruption. يعني وبرضه ال civil societies become central in the fight against corruption. ال community، ال social strategies مهمة جدا. دي مسؤوليتنا نحن كافراد. يعني though ال corruption is often looked at as from a legal point of view، لكن some scholars actually stretch it to further taking social values and morals into consideration. And actually communities should engage more في مكافحة الفساد، in tackling corruption، وفي يعني تشكيل الهوية اللي بترفض الفساد من اصله. Why? Simply because we pay the price. يعني several community, I would say, essential rights like the right to have a clean water or electricity or health care and decent education، دي كلها بتتاثر بالفساد. المسؤولين الكبار بيكونوا كهربته في بيته generator، وعنده بير وعنده خزان، وبيقري اولاده برا، بيتعالج برا. ال community هم اللي بيعانوا اكثر من الفساد، وبالتالي we have to stand up for our rights and against ال corruption. طبعا ال community بيلعب دور، I would say، ما اقدر اقول مكافئ لدور الدوله، لكن ما اقل اهميه، يعني مع انه دور الدولة في ال laws وال prosecution والحاجات دي هو الدور الاهم. ال communities can also expose and sanction people with corrupt behavior. يعني الناس الفاسدين you need to name and shame them, or you can name and fame the people with high integrity برضو في نفس الوقت. يعني يمكن في، او خلينا نتكلم فيه لما نجي لحته الميديا، لكن في ال social برضه او ال community can also، ال societies وال community can participate in the fight against corruption through ال whistleblowing، التبليغ عن الفساد. ويمكن في حاجه اسمها، في الهند عملوها، اسمها iPaidBribe.com. لو خشيتوا في جوجل هتلقوها، iPaidBribe.com. دي بيمشي الناس بيقول مثلا انا دفعت الليلة دفعت رشوة في الاراضي ام درمان، او في جوازات بحري، او في المغتربين الخرطوم. يجي ثاني يوم واحد يكتب انا دفعت رشوه، انا دفعت رشوه، بالتالي الخريطة بتكبر واللون بتاع الحتة الفلانية بيزيد، وبالتالي حتى بتعمل ضغط على الناس الشغالين في المؤسسات دي انه to review their mechanisms, their governance, to reduce the corruption. اسمها iPaidBribe.com. هي تجربه ناجحة جدا كانت في الهند. يعني ال media is also considered as one of the main players in the fight against corruption. وطبعا الاعلام دوره مهم in exposing officials who abuse power for personal gains. وبعد ذاك طبعا الحاجة دي المفروض تنتهي لمقاضاتهم او لمحاكمتهم او لعقابهم، مش بس naming and shaming them، وانما المفروض ياخذوا ال punishment المناسبه. في زي ما قلنا naming and shaming corrupted people، في naming and faming ال people with high integrity. وحتى كان في، قابلت لي واحد اسمه بلير، كان عمل حاجة اسمها Integrity Idol، زي Arab Idol، American Idol، البرنامج الغنائي، ناس بيجوا يغنوا بعد ذاك يصوتوا لهم الناس. بس دي بيعرضوا الناس اللي عندهم نزاهة عاليه، وبعد ذاك الناس بيصوتوا وبيفوز واحد. بيكون عرض تلفزيوني طبعا، وفيه اغاني ضد الفساد وحاجات جميلة جدا. البرنامج ده اخذ جائزة بتاعت مكافحة فساد، بلير ده اخذها، وكان very interested انه يعمل. قلت له يا اخي ما نعمل البرنامج ده في السودان يعني. فكان interested، لكن الزمن ده كان في ظل النظام البائد، وبالتالي الزول ما كان عنده رغبة شديدة انه، لانه في النهاية. If you don't have a political will، ما في حاجة حتمشي لقدام. لكن اتكلم معايا و he's willing. فالناس لو الناس من الناس الموجودين هنا عندهم رغبة انه to take this further، انا I think it will have a big impact على السودان. حتى تكلمت مع الناس اللي عملوها في مالي وفي موروكو وفي افريقيا، عملوها طبعا، عملوها في كثير من الدول في العالم، and they are willing to do the same في السودان. Leveraging technology is a good tool that can use by communities to identify and control corruption. طبعا نتكلم عن ال whistle blowing، نتكلم عن ال e-tendering، نتكلم عن ال artificial intelligence، نتكلم عن حاجات كثيرة يعني في ال technology دي براها. احتمال تكون انا I did a master in corruption law and governance، و my final thesis كانت عن whether ال e-tendering، كنت بتكلم عن whether ال technology can address corruption in public procurement in Africa، تحديدا ال e-tendering وال artificial intelligence. واخذت دراسة مقارنة بين غانا و South Africa باعتبارهم دول اشتغلت في ال e-tendering من زمن طويل. ف it's another topic that might need another presentation، لكن احنا بنحاول نغطي اكبر قدر من المعلومات الممكنه. ال NGOs like Transparency International can play a key role in the fight against international corruption and bribery. وهي طبعا ال Transparency International او منظمة النزاهة العالمية اتعملت في 1995، 1993، sorry، 1995. عملوا ال annual corruption perception index اللي هو ال CPI المشهور، اللي بيقول لك السودان نحن في اخر ثلاثة وفي اخر اربعة وفي اخر كده. و actually ال CPI ده، مع انه في a lot of criticism عليه، لكن هو it set the standards that many countries actually are following، وشركات وصحفيين و decision makers. يعني حتى دول زي ماليزيا اخذته ك indicator عشان يطوروا من انظمتهم بتاعت النزاهة ومكافحه الفساد. And في very interesting story about Sudan وال CPI. طبعا كنا دائما بنكون في ذيل القائمه، لكن اللي حصل انه في بعد ال revolution، بعد الثورة في 2019، في 2019، الفترة من 2019 ل 2021 اللي هي فترة الحكم المدني قبل الانقلاب بتاع 25 اكتوبر، ال corruption perception index declined في السودان. ودي كانت حاجة غريبة جدا. ليه؟ لانه عادة الدول لما تكون في transitional period الفساد بيزيد. ده normal thing. لما تكون دولة في مرحلة بتاعت انتقال من نظام لنظام، الفساد طوالي بيزيد. في السودان حصل العكس. لما بعد 30 سنة من الدكتاتوريه، في سنتين بس لما تنفسنا شوية حكم مدني، ال score كان 16، مشينا ل score 20، وكنا ranked 173 بقينا 164، يعني تقدمنا تسعة مراكز في خلال سنتين. ودي يعني ده تقدم كبير جدا جدا. يعني الدول بتعمل المستحيل عشان تتقدم بصورة زي دي، نحن عملناها في سنتين. بعد ذاك طبعا جاء الانقلاب 25 اكتوبر، وبالتالي I don't think يعني حيكون مركزنا حسه دي في السنة الجاية حيكون كويس. يعني without political will، the fight against corruption won't have tangible results. يعني ممكن يكون عندها results، لكن ال political will مهم جدا. واحدة من الحاجات المهمة جدا في مكافحة الفساد، انه how to fight corruption، يمكن الحاجة دي حتزعل الناس هنا وحترضي ناس، لكن putting more females in government reduces corruption. يعني the more women we have in governmental sector، سواء في البرلمان او في الوزارات او في الادارات، منها ادارة المشتريات، ده بيقلل الفساد. كل الابحاث قالت نفس الحاجه. بعد ذاك الناس اختلفوا انه ليه، السبب شنو، لكن ال result انه more women، less corruption. في ناس بيقولوا انه ال women are يعني ethically اعلى، higher من الرجال. اذا if we don't agree with this، بيقول انه ال women are less exposed لل corruption networks. وبالتالي انت لو شركة فاسدة وفي مدير مشتريات داير ترشيه مثلا، سهل جدا انه تعمل لك network مع الرجل، تقول له يا اخي قابلني مثلا في شارع النيل في كافيه، دايرك في موضوع، او سافر تعال لي في دبي، عندي فندق ظريف، تعال نتلاقى وعندنا دايرين نتكلم في ال business. الكلام ده ما سهل للنساء، خاصة في دولة زي السودان. لكن كل الابحاث ورت انه putting more female، عشان كده القصة بتاعت 40% يكونوا نساء في الوزارة او في البرلمان او كده، مش بس عشان ال gender equality مثلا او، لكن برضه في دول فيها systematic و structured corruption زي السودان، I think putting more female will help. Finally, just to conclude fighting corruption، اول حاجة fighting corruption is very challenging to be left only to the countries. المجتمعات عندها دور مهم لازم تلعبه، والميديا وال NGOs في مكافحة الفساد. غير كده انه الميديا وال NGOs وال community لما يكون في cooperation between them، مكافحة الفساد يعني بيكون عندها results اكبر. بعد ذاك we have to know that every country has its own context، وبالتالي الحاجة اللي بتنجح في دولة ما بالضرورة تنجح في دولة ثانيه. يعني ال Transparency International نجحت في انه تخلي ال OECD، خلت Germany to comply with the OECD regulations، لكن ما قدرت على فرنسا for example، ما قدرت على فرنسا لانه فرنسا فيها strong or powerful parties like ال defense industry، منعوا الحاجة دي، وبالتالي هم دولتين جنب بعض يعني، ودولتين متطورين في مكافحة الفساد compared to Africa for example. لكن كل دولة has its own context. عندنا فضل لنا two slides يا الاء، فاضل لنا زمن قدر شنو؟ عشان انا فاضل لي two slides. في الحقيقة أنا كنت عاوزة أذكرك إنه باقي لنا 10 دقائق. طيب، good. طيب، نحن حنضرب مثال سريع عن a good example of fighting corruption اللي هم ال ICAC and why ICAC، اللي هم ال ICAC ديل ال Independent Commission Against Corruption في هونغ كونغ، ICAC، لانه عندهم similar context للسودان. يعني في الستينات والسبعينات كان وضع الفساد، يعني انا شفت درست لي اكثر من تجربه، لقيت انه هونغ كونغ في الستينات والسبعينات كانت اقرب للسودان في حاليا. وهي في الستينات والسبعينات كان way of life ال corruption في كل ال sectors، يعني الفساد كان منتشر بطريقة كبيرة جدا. حتى ال taxi drivers كانوا بيحطوا sticker بيدفعوه لناس المرور عشان يعملوا اي مخالفات وما في زول يسالهم. وكان الخطير انه كان في well established business association between organized crimes and law enforcement agencies، ودي حاجة خطيرة جدا لما يصل مرحلة لل law enforcement agencies. ال organized crimes، الجريمة المنظمه، ال gambling، ال drug mafias were all protected by law. حصل شنو؟ حصل انه عنده واحد اسمه بيتر جودبر اللي هو ده ال chief superintendent of Royal Hong Kong Police، كان يعني عنده فضيحة فساد في 73 وقدر يسافر يطلع من هونغ كونغ يمشي UK. بعد ذاك رجعوه وادوه 4 سنين سجن، والقاضي اللي هو اسمه بلير كير اللي كان ماسك الموضوع ده، هو he recommended to have an independent commission against corruption في هونغ كونغ، and that's يعني subsequently Sir موراي ماكلاهوز اللي هو كان حاكم هونغ كونغ at that time في 1974 عمل ال ICAC to provide Hong Kong with a clean government and restore ال public trust، لانه ما كان في اي public trust في الحكومه، ما كان في اي confidence في اجراءات الحكومه. So و after establishing excuse me، في 1974 مش بس الارقام بتاعت الفساد قلت، لكن actually the government and the public developed a very strong harmony that corruption is morally and legally unacceptable. ما حنقبل الفساد، الدولة والمجتمع، يعني الحكومة والمجتمع. قليل جدا من الناس هونغ كونغ كانوا متخيلين انه الموضوع ده حينجح وكانوا مسمينها mission impossible، لكن بعد 74، بعد ب3 سنين، actually ال ICAC eliminated almost all governmental corruption groups ورفعت قضايا، 247 قضية على ال governmental officials ومنها 143 على ال police officers، لانه كان البوليس كان اكثر الاجهزه. فسادا. ال ICAC ركزت على ال corruption الكبير، يعني ما خلوا ال corruption الكبير وبدوا بالصغار، لا، بدوا بالكبار. و this build confidence، الشعب عندك بقى متعاون معاهم and ولغايه 2011 ما كان في اي فساد على ICAC نفسها، لانه طبعا ال investigators لما تمشي تكون بتحقق لك في موضوع بتاع فساد بملايين الدولارات، هم ذاتهم بيرشوك انه اسكت عن الموضوع ده. ما حصل الكلام ده. وبعد 40 سنه من انشاء ال ICAC، هسه دي الناس بيتكلموا عن انه هونج كونج واحده من انظف المدن في العالم in terms of corruption، and the people of Hong Kong actually not only willing to report corruption now، لكن they are willing also to identify their identity. يعني زمان كانوا ممكن يقولوا في فساد في الحته الفلانيه بدون ما يوري، لا، هسه دي هم بيوروا انه انا فلان الفلاني، في فساد في الحته الفلانيه، لانه خلاص المجتمع بقى ما بيتقبل الفساد. عملوا survey في عام 2000 لتاريخ هونغ كونغ الممتد 150 سنه لل most important events حصلت في هونغ كونغ، و establishing ICAC was رقم 6، يعني كانت رقم 6 في الحاجات الكبيره حصلت في هونغ كونغ. طبعا هم they adopted a model of three pronged strategies، يعني استراتيجيه ثلاثيه المحاور اذا ممكن نقول. فيها ال investigation، responsible for receiving and investigating reports، دي الذراع القانونيه، التحقيق والاحاله للنيابه العامه او للمحاكم. ودي كانت بتاخذ 70% من ال budget بتاعت ICAC، وهي اهم ذراع في ال ICAC، دي الذراع القانونيه. And they were given actually a wide range of power، ودي حاجه مهمه جدا، تديهم الصلاحيات، يعني كان عندهم السلطه بتاعت الاحتجاز ومنع الكفاله، منح الكفاله، الاستيلاء، التفتيش، كلها كانت من الحاجات المتاحه لل investigation. بعد ذاك عندهم ال prevention، I would say pillar or element من ال strategy، prevent corruption within organizations through offering anti-corruption measures to their internal operations and systems. ودي by offering anti-corruption measures to their internal operations and systems، تشوفوا ال loopholes وين ويقفلوا اي loophole ممكن تكون فيها possibility لفساد، وبعد ذاك يشوفوا كيف يقفلوها. اخر حاجه اللي هي education and community relations، اللي هي دي كان الدور بتاعها تشتغل على المجتمع، marshalling people or public support against corruption، حشد الراي العام against الفساد، ودي موضوع مهم جدا. وديل كانوا بيشتغلوا على materials للمدارس وللجامعات، كيف يدرسوا الحاجه دي للطلاب في المدارس والجامعات وفي رياض الاطفال. الحاجه دي موجوده في دول زي كينيا ويوغندا، قريبات مننا، خلينا من هونغ كونغ، فنحن المفروض نشتغل شغل ده. حتى كان عندهم شخصيه اسمها جي دوردور. جي دوردور ده flying rabbit كده، عنده رسوم، لو فتحتوا اليوتيوب بتلقوا، بس اكتبوا جي دوردور حتلقى من الطفوله بيعلموا الناس what is corruption and why we should stand against corruption. وده موضوع مهم جدا في السودان، لانه ال social norms في السودان مختلفه شويه. يعني مثلا الواسطه عندنا، يعني الواحد لو يتعين مدير او وزير وما عين اهله، يقول لك ده ما فيه فائده في اهله، مع انها ده فساد انك تعين اهلك. يقول لك ما فيه خير لاهله ما فيه خير للناس، مش عارف، الضوء يضوي في قبيلته، ضوي في قبيلتك بقروشك، لكن ما بالمناصب الحكوميه يعني. فنحن محتاجين community awareness of what is corruption اصلا. Few success factors for ICAC: ال political will، كان عندهم political will من الحكومه، ادوهم budget 0.3 to 0.4% of the government budget كان بيمشي لل ICAC، واسرعوا في تشريع القوانين، يعني البرلمان كان متعاون معهم جدا. ال ICAC كانت independent، ما كانت تابعه لزول، تابعه لل government مباشره، and it has never been used against political opponents، ما استخدموها ضد المعارضين. يعني مثلا في باكستان كان في حاجه اسمها احتساب، فشلت لانه استخدموها ضد المعارضين. بعد ذاك ال collaboration between ال national وال international entities. وعينوا في ICAC، لما عملوها عينوا اول حاجه عينوا البوليس او الشرطه، ضباط الشرطه الغير والغين في الفساد اذا صح التعبير، لانه ما اكثر ناس. يعني مثلا تجيب لك واحد من المرور حيكون عارف الفساد وين، تجيب لك واحد من الجمارك زول نزيه حيعرف. ف they hired ال smart people لانه. It's challenging to fight the corruption لأنه ال corrupted people are normally intelligent و powerful و knowledgeable. ما ناس سهلين، يعني ما ناس سهلين عشان تحاربهم باي موظفين. يعني حتى بتذكر كان في والي او وزير في النظام البائد، في لقاء تلفزيوني بدون ذكر اسماء، بيتكلموا معاه في conflict of interest، قال: انا ما عندي شركات، انا ما مسجل شركات باسمي لانه انا ما زول كيشه. يمكن كمية من الناس استحضروا شخصيا، انا ما كيشه. فعلا هو ما كيشه. عشان كده انت لما تحارب الناس دي محتاج لك ناس smart people to ال ICAC. برضه من الحاجات انه العملت هنا، اشتغلت على المجتمع كثير and spreading the culture of zero tolerance، عدم التسامح مع الفساد تماما. ما بنتسامح مع الفساد، يعني مش مشي يعني القصص الميتة اللي بتحصل في السودان، and they gain the public trust من الدوله، يعني او من المجتمع، sorry. اخر slide should not take more than 5 minutes. دي عن ال corruption in public procurement، اللي هي ال European Commission, for example, defines public procurement as the process of purchasing products, services and public works by government and other bodies governed by the public law. طبعا ده تعريف ثاني للفساد من ال OECD، لكن المهم فيه انه عملوا دراسة من 15 فبراير 99 ل 1 of Jan 2014، ولقوا انه 57% من ال bribery cases، من الرشاوي بتدفع لل public procurement، ودي نسبة عالية جدا جدا، يعني لما تيجي تقارنها بباقي الحاجات، 12%، 7%، and that's why procurement people should stand up against them. ده بيوريك تماما انه ليه نحن بنتكلم as procurement professionals عن الفساد. طبعا similar to the general definition of corruption, the public procurement corruption is described as the abuse of power for private gain in public procurement تحديدا. وطبعا في بعض الاحصائيات بتقول انه من ال UNDP انه 10 ل 15% من الناتج الاجمالي، الناتج المحلي، ال gross domestic product في الدول المتطوره، و20 ل 70% من اجمالي الناتج المحلي بيكون through ال procurement في ال developing countries. الكلام ده برضه قالته the World Trade Organization، وال World Bank قال انه نفس النسبه، 15 ل 20% ال public spend في ال procurement، وبعد ذاك 70%، بيصل ل 70% من ال developing countries. الخطير انه الفساد بياثر على 20 ل 25% من ال 70% اللي نحن بنصرفها على ال public procurement، بتضيع في الفساد. ودي ارقام كبيرة جدا لو جينا نقارنها بحاجات ثانية زي ال salaries مثلا او غيره. الشركات العالمية بتدفع 45% من رشاويها مرات للدول عشان يفوزوا بالعطاءات. وال public procurement طبعا هو it's, I would say, the most important tool for the development of the country. ليه؟ بسبب المبالغ الطائلة اللي بتدفع عليه والبنى التحتيه، السدود، الشوارع، الجسور. عشان كده بنجي نلقى انه يقول لك: يا اخي جسر اكلوه الجقور، وبالتالي نحن محتاجين. It's corruption, it's clear corruption، وبالتالي بياثر على كل مناحي الحياه. ال OECD بتقول انه ال risks بتاعت ال corruption في ال procurement exist in almost every tendering stage، من ال needs identification لل tenders design and preparation، لل bidding and contracts، لل award، لل execution، لكله. وبالتالي ال public procurement احنا عارفين انه it might go to 70% لانه المبلغ عالي، وبالتالي الفساد في ال public procurement بيكون عالي as well. Just 2 minutes يا آلاء, if you allow me. ال في كثير من الاحيان طبعا احنا بما اننا procurement professionals، الزول اللي بيفوز بالعطاء ما دائما بيكون مثلا، العطاءات كبيرة مثلا بناء مستشفيات او شوارع او جسور، ما بيكون دائما ال best price to quality combination، لكن بيكون the most successful briber or the one with the strongest ties with the government. وال Transparency International بتقول انه ال corruption في ال public procurement مش بس ال monetary loss، لكن it. Distorts the competition. It lowers the quality and safety of the project. تكلمنا عن الجسر مثلا اللي الجيجر او الكهرباء اللي بتقطع عشان ضب مثلا، او الحاجات اللي بنسمعها في and it erodes the public trust في الحكومه. يعني الناس ما حيثقوا في الحكومات وطبعا ال investment نفسه، investment choices بتمشي اكثر لل corrupt activities، عشان بيكون ال return investment زي ما ذكرنا في المرة اللي فاتت، ال return investment ممكن يكون اعلى. نقطة اخيره، انه how to prevent corruption in public procurement. طبعا ال normal things اللي كلنا عارفينها، انه to review procurement governance and legislation to identify and close the loopholes اللي بتسمح بالفساد in each and every tendering stage، من ال needs identification لغاية ال contract execution. بعد ذاك ال punishment وال deterrence، يعني لو ما في عقاب، لو ما في ردع، ما حيقل الفساد للاسف في السودان. وانا اشتغلت في ال procurement في السودان سنين طويله، يعني قبل ما اجي قطر. للاسف لما يلقوا واحد بشبهه فساد او كده بيفنشوه، بينهوا خدماته. في الخليج بيقولوا يفنشوه، بينهوا خدماته. Simple as that. المفروض يمشي القضاء، المفروض يتحاكم بخيانه الامان او بالفساد او الحاجات الجديدة اللي ممكن تخلي الناس تقدر to prevent the corruption as much as possible في ال public procurement، اللي هو ال technology. ال technology can help much actually in reducing corruption by breaking the corrupt relationship between the government وال government officers المسؤولين من ال procurement and their suppliers. في ties بيناتهم بتكون قوية جدا، وزي ما قلنا المرة اللي فاتت، النقطة اللي يمكن ما تكون عجبت كمية من الناس، اللي هي having more female in the public procurement shall reduce corruption. Thank you very much. انا مشيت بسرعه، حاولت يعني اغطي كل الحاجات، وكل غطيت يمكن 60% من Oh, thank you very much, yeah, Mr. Mu'tasim. It's really an interesting presentation. وصراحة فيها حاجات unbelievable عديل. يعني for me it's the first time for me to hear about the UNICAC, I paid bribe في India. وواضح انه التجارب ممتازة جدا في ال fight against corruption في العالم. أنا عاوزة أنبه الناس إنه غالبا نحن زمن الأسئلة حيكون أضيق بكثير من الحال متخيلينها، فأنا حنزل الإيميل بتاع Sudan branch. يا ريت الناس كلها تنزل الأسئلة هناك، وإذا عندكم أي استفسار أو عاوزين ال presentation ممكن تخلوا لنا بس الإيميل، أنا حخليه لكم هسه. Again, يا Mr. Mu'tasim, this is a very interesting presentation. احنا عندنا four questions في ال Q&A، وعندنا أسئلة شوية في الشات. ف let's start with the Q&A. Mr. مكي عباس سأل أسئلة كثيرة، غالبا أنت جاوبت عليها في throughout the presentation، اللي هي the main drivers for corruption و from your experience which level of organization structure are involved in corruption, could you provide examples? Of course you did. لكن السؤال الثالث لمكي عباس احنا ممكن نتناقش فيه. قال: how corruption in your opinion can be mitigated or eliminated? I think ده برضه جاوبت عليه، لكن ممكن يعني هو اجابه سريعة يا مكي، thank you for your questions. طبعا ال main drivers لل corruption طبعا قلنا الجشع والطمع والرغبة في السلطة والرغبة في ال power، لكن بعد ذاك غياب ال governance، غياب ال anti corruption practices، دي من الاشياء اللي برضه بتؤدي للفساد. How corruption can be mitigated, I would say the three strategies: you need to have the law, اهم شيء القانون، يكون في قانون ويكون في تطبيق للقانون ويكون في ردع ويكون في عقاب. دي اهم حاجه، دي اهم حاجه. الحاجة الثانية ال preventive measures، زي ما بيقولوا بالسوداني نقفل البلوفه، نشوف انه مثلا اموال المسؤولية المجتمعية مثلا. لا لا. شايف في مثلا في شركة المعادن السودانية كان فيها كلام كثير دائر، مين اللي بيصدق بالحاجة دي و to which level. تشوف البلوفه بتاعت الفساد كلها، اي loopholes، وتقفله. والحاجة الاخيرة هي ال community engagement وال awareness، لانه للامانة يعني انا بعرف ناس كويسين جدا with high integrity، بيشتغل في مكان بيشغل اولاد اهله معاه مثلا او قرايبه، بيفتكر انه دي حاجة صح وهي corruption. هي في النهاية دي ده نوع من انواع ال favoritism، هو نوع من انواع ال corruption. هو ما عارف انه بيعمل له في حاجه فاسده، فبيتخيل انه انا خدمت اولاد اهلي مثلا او خدمت جيراني او خدمت نسابتي، لكن هو فال awareness مهمه مهمه جدا يا مكي. I hope I answered your questions، لكن زي ما قالت هلا لو عاوزين further discussion ممكن نعملها، لو عاوزين تبعتوا اسئلتكم ولا تشارك معي وانا ارد عليها individually، انا حاضر ان شاء الله. Yes، طيب يا مستر معتصم، بالنسبة لل drivers، do you think ممكن تكون ال economic situation لل household او الزول ال corrupted ده ممكن تكون main driver؟ لانه recently في السودان مع ال inflation والحاجات، الناس اللي they got corruption ممكن يكون ال category بتاعهم بالذات في ال level، في ال lower level، مثلا العساكر بتاعين المرور XYZ، عديل بيقول لك يا اخي انت مثلا مخالف، انت مخالفتك ب 10,000، طيب ما تدينا مثلا 2000 وانت امشي. صحيح، هو طبعا فعلا فعلا الموضوع ده برضو يعني دي نقطه مهمه جدا. يعني فعلا الدراسات اثبتت انه في الدول اللي فيها ال public officers او الموظفين الحكوميين بيتقاضوا مرتبات مجزيه بتكون اقل فسادا من الدول المرتبات ما مجزيه. يعني انت فعلا لما تكون عسكري مثلا ماهيته، I don't know، 10,000، 15,000 والله كم، 20، 30، ما حتقضيه، ده بيفتح مجال للفساد. ففعلا you are absolutely right، تدني المستوى المعيشي وتدني المواهي او الرواتب بتاعت الموظفين بتزيد من معدلات الفساد في الدوله. Absolutely right. Thank you very much. طيب، عندنا سؤال من محمد مصري، قال يا ريت يا باشمهندس لو تعلق لنا عن التحول الرقمي والشمول المالي والدور الممكن يعمله في تقليل الفساد. التحول الرقمي طبعا موضوع طويل جدا جدا، وزي ما قلت لك ممكن يكون محتاج له another presentation او another webinar. لكن عموما لو تكلمنا عن ال e-tendering بس، ال e-tendering في ال procurement for example، خليك من انظمه الضرائب يعني انا بتذكر، بس احكي لكم قصه سريعه، كنت في اثيوبيا، مشيت لمطعم فشربنا عصير انا وصاحبي، وبعدين لما طالعين قلنا له العصير بكم؟ ال machine بتاعت اللي بتطلع الفاتوره ما شغاله. قال لنا لو ما طبعت الفاتوره ما حقدر اشيل منكم قروش. قلت له اخي ما هي العصير بكم؟ مثلا ب 50 بر، I'll pay it and go، I'm catching a flight. فاكتشفت انه هم مرتبطين جدا بال system، لانه ممكن انا اكون واحد من الاستخبارات او المخابرات واجي ابلغ عنه، اقول الزول ده مثلا بيشيل قروش من غير ما يدفع ضرائب للبلد. ال e-tendering system في ال procurement بيزيد ال control وال transparency and it breaks the bonds between لما انت تيجي تكون عندك اي حاجه you have to publish it in the مش تعملها في your portal بتاع الشركه بتاعتك وما يكون في زول جايب خبر وتديها يومين وتقفل الاعلان. لا، يكون عندك مثلا governmental portal، اي عطاءات اكثر مثلا من مليون دولار او 10 مليون دولار او according to the table of financial authorities that you have تتعرض هناك، ولازم يكون بعد ذاك ال opening بتاع ال technical محضور بناس معينين وال commercial معروض وال evaluation itself. الحاجات دي كلها لما تكون through the system بتكون more controlled and more transparent من الشغل الورقي القديم. لكن ده موضوع طويل جدا، يعني سؤالك مهم جدا، يطول النقاش فيه يعني، لكن شكرا للسؤال. Thank you. Thank you يا مستر قدور. عندنا سؤال من كول، بيسأل عن إذا في أي data عن السودان في مواضيع الفساد. Actually, Cole, we don't have much data about Sudan. I struggle to get some data about السودان. يعني ما في، ضعيفة جدا، يعني حتى كلها assumptions. ليه؟ لأنه أصلا مفوضية مكافحة الفساد كان بيعينها الفاسد الأكبر، وبالتالي حتجيب data من وين؟ يعني ال data بتاعتهم حتكون اللي عاوزينك الحكومة تعرفها يعني. ف unfortunately في بعض الكتابات في scholars سودانيين حاولوا اجتهدوا، جابوا لهم شويه ارقام، لكن كلها ارقام يعني بسيطه جدا و I don't think we can build upon. ال CPI، ال improvement اللي حصل في ال CPI للسودان ده اكبر رقم ممكن نعتمد عليه، وممكن يوريك انه لانه نحن we had a discussion whether democracy controls corruption و dictatorship enhances corruption ولا لا، وحصل وكان في debate طويل عن الموضوع ده. في ال CPI كان ال CPI، although ال CPI هو ما يعني ما accurate, I would say, index، لكن it helps much. لكن ال data في السودان، unfortunately، عندنا مشكله اساسيه في ال data. فلو الناس عاوزه تشتغل معنا، if people want to help in collecting some data regarding ال corruption في السودان، that would be great actually to start. Yes, unfortunately، فعلا ال data واضح انها حتكون صعبه، لانه حتى المراجع العام، لو في مراجع عام كويس كان ممكن الحاجات دي تتكشف. ال CPI تقريبا هو ال corruption index، حاجه زي دي يا مستر معتصم، فممكن تلقاه في اللي هو ال transparencyinternational.org. يا مستر كول، اخر سؤال عندنا هنا في ال Q&A هو انه بيسالوك يا مستر معتصم اذا سمعت بتجربه الامدادات الطبيه في العطاءات الالكترونيه، و actually انا متاكده انك حتكون سمعت بها، لانه هي كان بدت في 2015 في الامدادات، لكن بدت في كم حته في الوزارات تقريبا. في لحد الان وزارات اذا دخلت ال website بتاعك بتلقى الموقع. Unfortunately، هي ساعة اخر عطاء بيكون اتفتح زي 2016 يعني، لكن كده ممكن تدينا هو انا سمعت بال e-tender بتاع، لكن يعني frankly speaking ما اتيحت لي الفرصه انه امر عليه تماما والله اعرف تفاصيله شنو، لكن it's good to have an e-tender. بعد ذاك whether it's working perfectly والله لا، دي حاجه الناس ممكن تتكلم فيها وتمشي لقدام، لكن it's good انه الامدادات الطبيه شغاله بال e-tendering، لانها واحده من ال areas المهمه جدا في السودان وفيها spend عالي جدا. طيب، أنا حآخذ آخر سؤال هنا من أنور داوود، وبترجى الناس اللي كتبوا لنا أسئلة في الشات إنهم يرسلوا لنا على ال email address اللي رسلته لكم قبل شوية. آخر سؤال قال: ماذا يندرج تحت مسمى الفساد؟ إذا كان المستثمر عنده فكرة يريد تنفيذها بالشراكة مع الحكومة، المستثمر لن يقبل أو يشارك أفكار لتطرح للعامة. سؤال يمكن ما السؤال الاول، انا يا انور، الفساد طبعا نحن نتكلم انه ال bribery، الرشاوي، الواسطه، المحسوبيه، اساءه استخدام المال، اساءه استخدام السلطه، الاختلاس، دي كلها السرقه. لكن السرقه بتاعت ال entrusted power، ودي نقطه مهمه، انه مثلا لو جاء حرامي دخل بنك، كسر الخزنه وسرق القروش ومشى، ده ما فساد، ده حرامي، دي سرقه، بيودوه بيحاكموه بالحرمنه يعني، لانه ما عنده entrusted power. لكن مدير البنك او مدير الخزنه لو استخدم سلطته، ال entrusted power دي، انه يكسر الخزنه او يشيل القروش من غير ما يكسر الخزنه اصلا، ده هنا corruption. فال corruption عنده several aspects, ways، لكن اشهرها على الاطلاق هو الرشوه. ومن اكثر ضررا في السودان، I would say، المحسوبيه والواسطه. لكن بعد ذاك الاختلاس موجود، ال privileging the private benefit over the public ones، دي كلها حاجات موجوده. اذا كان المستثمر عنده فكره يريد تنفيذها بالشراكه مع الحكومه، المستثمر لن يقبل ان يشارك افكاره لتطرح للعامه. انا ما فهمت السؤال يا انور، ممكن ترسلوا لنا وناخذ لنا فيه discussion برانا واقدر اجاوبك عليه، لكن ما قدرت افهم تحديدا السؤال يعني، ف excuse me. Okay. طيب، شكرا جزيلا يا مستر معتصم قدور. Now let's hand over to Mr. Disugi Al-Waqi', our panel leader. Mr. Mu'tasim, the panel is yours. Mr. طيب Disugi. شكرا يا علاء، شكرا معتصم على يعني ال alignment او الاستناره في الموضوع بتاع ال corruption. هو موضوع يعني شائك جدا، وانا بس داير اعلق كم تعليق كده يعني عشان give the table to the expert معانا الليله. ال models بتاعت الدول الثانيه ممكن تتطبق في بلد زي السودان، لكن انا بفتكر اي بلد عنده خصوصياته وطبيعته وكده. واحده من المشاكل اللي بتحصل في السودان انه الناس بيجيبوا ready made cliché او فكره من حته ثانيه اتطبقت، بس بيكونوا دايرين يكبسوها كبس كده انها تنزل. كل الدول اللي وضعت models لل anti corruption دي، لو عاينت ال stories بتاعتها، يمكن معتصم عمل كذا قصه، they customize the solutions بالنسبه للبلد بتاعتهم. والحاجة الثانية بعد ال customization انه عملت القصة دي في فيسبوك. الحاجة دي انت لو حاولت to enforce it في one hit ما بتنجح، لانه resist بيكون من اي زول، لانه هو بيكون قاعد في ال comfort zone بتاعه. والحاجة الثالثة المهمة جدا انه الحاجة دي بتحصل from top to bottom، الحاجة دي ما بتحصل من تحت. يعني الناس هسه بيتكلموا لك على الناس القليلين تحت، ناس المرور، شنو ما بعرف كده، لكن القصة دي انت unless الدول اللي نجحت كلها ال corruption ده كافحته من فوق لتحت، كافحته من فوق لتحت على مستوى الافراد، وكافحته من فوق لتحت على مستوى القوانين وال procedures بتاعت الدوله. انا بس داير اضرب مثالين بسيطات في السودان عندنا هنا. قبل معتصم قال الزول بيكون ماهيته 20,000 يشتري له بيت ب 200,000 دولار. حكومة السودان لما تيجي تسجل لك البيت دايرة منك ال commission بتاعت 1 ولا 2%، دفعتها بسجلوا لك البيت. simply واحد من ال tools البسيطة جدا انه لو في زول جاي يشتري بيت قيمته 200,000 دولار ولا 2 مليون دولار، المفروض يجيب لك ورقة من زول بتاع من اين لك هذا؟ انت من اين لك 2 مليون دولار؟ يا اخي انت دافع ضرائبك تماما، ضرائبك دي ذاتها في ال10 سنين اللي فاتت وفرت ما يعادل 2 مليون دولار، ولا انت سرقت لك من حته؟ يعني simply دي tool بسيطة جدا، كويس؟ اللي هي دي لو عملتها ثاني ما في بيت هيتباع ويشترى في السودان ده، لانه to justify القصة دي بتبقى صعبة على 90% من الناس كده، وفي 10% من الناس عندهم ورق بيثبت انه عندهم قروش. في زول بيشتري له عربية ب 100 مليار جنيه سوداني، كويس؟ او 200 مليار جنيه سوداني. simply حكومة السودان انت لو دفعت جمارك العربية واشتريتها وجيت المرور بيسجلوها عليك، لكن ما في زول بيقول لك جبت 100,000 دولار بتاع العربية من وين؟ وانت زول بتدفع ضرائب ما يعادل business ب 2000 دولار، كيف راكب عربية ب 200,000 دولار؟ ما انت جيت قلت والله business ي ده ب 2000 دولار في السنة وربح 10%، وشيلوا 10% من ال 10% اللي هو 1%. فال tools بتاعت fighting ال corruption موجودة وسهله، لكن بتحتاج from top to bottom تجي ماشيه، وبتحتاج تكون على phases، وبتحتاج ال good will بتاعت النظام السياسي. ما في corruption. يمكن قبل قال ال social وكده، دي الحتات اللي will monitor، لكن اللي بي enforce ال anti corruption ده لازم يكون منهاج بتاع الدوله. later بيبقى هو culture زي ما حصل في هونج كونج، وقال معتصم انه ناس هونج كونج بيبقوا proud بالقصة دي. في دول proud انه ما عندهم cases بتاعت فساد مثلا، او هم اقل الدول فسادا في العالم. دي بقت kind of انك بدل ما تقول انا عندي الاهرامات ولا ابو الهول ولا كده، انا والله دي انا الدولة كده يعني. فعشان ما اطول عليكم انا قلت بس يعني ادي headline، لكن انا داير ابدا بدكتور انور انا قبل اخونا عدوي، ما تفضيلا لاي زول على الثاني، لكن انور طبعا عنده experience في انه كان قاعد في حتات كثيرة في الدنيا دي، ومن ضمنها السودان. هو زول مارس شغل في السودان وفي قطر وكان قاعد في الفلبين، وهو طبعا زول معروف بالنسبة للناس في مجال البحث وال research وكده و TEDx و history طويل جدا. بيكون عنده حاجات يكمل بها الصورة اللي ختانا لها معتصم في ال area دي. انا ما داير احدد يا انور نتكلم في شنو بالضبط، لكن انا شكرا. انت شفت history كثير جدا، وانا دايرك برضه تختم انت وعدوي later في انه انتوا قاعدين في دول ممكن تكون نسبه ال corruption فيها منخفضة جدا، لكن الدول دي ما قاعدين فيها اهلها. يمكن الدول اللي انتم قاعدين فيها الاثنين، الامارات والدوحه، ال foreigners فيها 90%، يعني الدولة بتكون فيها 120 nationality قصاد ال nationality الواحدة اللي قاعده. انه الناس البساط ديل قاعدين يعملوا system في control ال corruption في الدولة كيف؟ فبرضه الاثنين ده سؤال لكم، لكن نبدا بدكتور انور. تفضل يا دكتور. شكرا جزيلا حبيبنا واستاذنا دسوقي الوقيع، والشكر الموصول قبله للحبيب معتصم قدور على التقديم الوافي الجميل. صراحة يعني سياحة كانت ممتازة جدا في كل ال aspects بتاعت ال corruption، من التعريف بتاعه لحد كيف الناس تحارب ال corruption وكده. وشكرا طبعا للاخت الاء على حسن الادارة بتاعتها لل webinar so far، والشكر ل CIPS السودان. و CIPS at large. يعني كون انه يكون عندنا chapters من حاجة international standard زي ال Chartered Institute for Procurement and Supply Chain، دي مؤكد بتساعد وبتدفع بعجله التطور في المجال مكافحة الفساد. انا الحقيقة الجهود بتاعتي في مكافحة الفساد وقادتني لانه انا ارشح مرتين لانه يعني اكون من المرشحين لنيل جائزة الشيخ تميم بن حمد الدولية للتميز في مكافحة الفساد في ال category بتاعت الابداع الشبابي وال engagement. هي مسالة ال advocacy، يعني كيف نحن على المستوى الفردي كافراد ممكن نساهم في مكافحة الفساد. طبعا هي بتتكلم على مستوى ال procurement، ده بيتم على مستوى المؤسسات والشركات والدول والحكومات وكده. انا بفتكر انه طبعا دي حتات مهمة وال policies مهمه، وفعلا الفساد بيتحارب من فوق لتحت، زي ما بيقولوا السلم بيتغسل من فوق لتحت. الكلام ده مهم جدا ولازم تكون في national strategy وكده، لكن الاكثر هم الافراد، ال individuals، انا وانت واي شخص موجود فينا، احنا الاكثر، نحن اللي بنعمل المؤسسات دي، بنعمل الشركات، يعني احنا الموجودين في الشارع. وزي ما قال معتصم في التجربة بتاعت الهند بتاعت الموقع اللي اسمه I paid a bribe، انا دفعت رشوه. الموقع ده فكرته بسيطة جدا جدا، انك انت يا اخي لو اتزنقت مثلا، قبضوك مظلل ولا قاطع اشارة ولا ما مرخص ولا كده، هتدفع رشوة عشان تبقى متخارج تحصل شغلك. الموقع ده بيمكنك من انك انت تكتب: والله يا اخي انا دفعت اشارة في شارع، دفعت اسمه شنو ده، غرامه، اسمها شنو هي، رشوة في شارع المك نمر. بس يعني في ال map بتظهر انه والله في شارع المك نمر في زول دفع له رشوه. بيجي زول تاني نفس العسكري ذاته لصق له هنا شال منه. في زول تاني بعد شوية في ال map بتظهر قصة الغرام، المخالفات اللي اتدفعت دي ولا هي الرشاوي، بتظهر بقعة كبيرة كده. فالزول الضابط النزيه ولا الزول القاضي ولا وكيل النيابة المسؤول من مكافحة الفساد بيقدر يعاين في الخريطة دي، يشوف البقعة الكبيره، الحتة معناها شارع المك نمر فيها زول بيسرق كثير. فدي تجربه بتاعت ان احنا كافراد نشارك في مكافحة الفساد، ودي الحاجة اللي انا مهتم بها الحقيقه. في 2014 قدمت لي proposal لناس ال Carr Center في ال Kennedy School of Governance التابع لجامعة هارفارد تحت اشراف البروفيسور ديفيد كينج، وهو الرئيس بتاع القسم بتاع الادارة العامة، وقسم ثاني اسمه ال newly elected Congress members، في انه كيف ان احنا نعمل لنا threshold that's acceptable لكل community فيما يخص الفساد، لانه التعريف بتاع الفساد ده يعني حاجة context dependent. الليلة الحاجة اللي بتكون بنعتبرها فساد في دولة ما ممكن ما نعتبرها فساد في عندنا. يعني معتصم يتطرق للقصة دي، لو احنا مسكنا التعريف بتاع الفساد وفقا لمثلا Transparency International ولا الامم المتحدة ولا كده، هنلقاه انه والله استخدام السلطه، مش كده، في انه انا احصل لي على مزايا، المزايا دي شخصيه، زي انه اشغل اخوي ولا ود اختي ولا بتاع معي في مؤسسه. عندنا في السودان الفهم مختلف، انك انت ما فيك فايده لو ما شغلت اولاد اختك. يبقى والله في حتة في النص ممكن نجيب فيها انه والله شغل اولاد اختك لو كانوا مؤهلين ولو كان مروا بالقصة بتاعت ال vetting وكده وغيره. يلا لو في مدير سرق له مليون دولار، هسه دسوقي الوقيع انت مدير مؤسسة كبيرة جدا، لو سرقت لك مليون دولار، وفي المقابل لو في زول في مدخل الخدمة يا دوب يتعين عندكم وجا سرق له مليون دولار، الناس في الحالة بتاعتك بتلقاه والله ما عاجب الموضوع، لكن في حاله الموظف الصغير ده بتلقاهم زهجانين جدا جدا. كيف انه زول صغيروني لسه ما شم زي يقولوا ريحه الهواء يسرق له حاجة كبيره؟ معناه في ال culture ذاتها في threshold محدد ممكن الناس والله تقبله، لو انت رئيس، لو انت مدير، لو انت ما عارف شنو، في حاجات يقول لك كذبه بيضاء والى اخره. فالسؤال بتاعي الرئيسي انه how to make anti corruption mainstream. ده السؤال بتاعي الرئيسي اللي حاولت ان انا اعمل فيه بحث، واضرب لكم ثلاثة امثلة سريعات جدا. انا ال proposal بتاعي لحل المشكلة دي هو انها تكون عبر ال storytelling. الخبرة بتاعتنا في TEDx وفي الباحثين السودانيين وفي كده ورتنا انه لو اتكلمت كلام والله كله standard وظريف وهارفارد واوكسفورد، والله دي حاجة كويسه، حيسمعوك few، very few، زي الناس اللي قاعدين في ال webinar ده. لكن لو ال webinar ده لما يمشي يقعد في اليوتيوب عشان كيف يقدر يشوفوه 100,000 ولا مليون نفر. لازم اللغة بتاعتنا تكون relatable، لازم الناس يفهموا والله، يحسوا ان احنا قاعدين نتكلم معاهم بلغتهم، بالحاجة بيفهموها. فاضرب لكم ثلاثة امثلة من الاسلوب ده بتاع اللي هو ال storytelling as a way to يعني make ال anti corruption mainstream. القصة الاولى بتاعت عسكري مرور، يا هو بتاعنا بتاع جبير بتاع شارع المك نمر ده، مشى المستشفى عشان يعالج ولده من مرض ما قادرين نعمل له diagnosis. فمشى هناك، قدر ما فتش قالوا والله الدكتور ما في. الدكتور لما جاء قالوا يا اخي والله دي روشته، امشي جيب لنا الحاجة الفلانية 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 عشان الجهاز معطل. الزول ده في اللحظة دي بيجيه زول بيقول له يا اخي اسمع، متذكر الرشاوي اللي اخذتها زمان اليوم ذاك؟ الرشاوي دي كان المفروض تمشي تخش الخزينة العامة، ومنها تتوجه لوزارة الصحه، وتمشي ناس المشتريات في وزارة الصحة عشان يجيبوا لنا الجهاز الناقص واحد اثنين ثلاثة اربعة. انت وقت زمان اخذت القروش دي، الرشاوي دي، انت قايل كان بتمشي وين؟ كده بتفهم الزول ده انه كيف الفساد بيأثر عليك انت شخصيا، بيجيك راجع. ما انت اخذت قروش هسي دي، لكن القروش دي بعدين انت دايرة في حتة ثانية. الحتة الثانية اللي هي بتاع ست الشاي، وست الشاي دي من الناس اللي بتدعم المخابرات المركزية الامريكية ال CIA. وقد يكون الكلام شكله غريب لكن الكلام ده صحيح. كيف؟ احنا كلنا في السودان ك intelligentsia مثقفين بنقول انه والله يا اخي 80% من الموازنة العامة بتاعتنا بتمشي للامن والدفاع. كيف بتمشي الامن والدفاع؟ والله يا اخي كده بنلقى القروش دي اتقسمت، في 80% منها مشت هناك. طب القروش دي بتجي من وين اصلا؟ مش هي بتجي من ضرائبنا ومن عوائدنا ومن مساهمة المغتربين وكده؟ مش ياها الزول الساكت شايل له درداقه وست الشاي اللي قاعدين في محليه ما، بيجي زول يخم عفشهم ويدفعوهم يقطعوهم ايصالات؟ مش ياها القروش دي نفسها اللي بتمشي المحليه، ومن المحلية بتصل وزارة المالية عشان الموازنة العامة تتعامل، ويجي ناس الامن يشيلوا منها؟ مش ياها نفس المعلومات دي اللي بتتشال وتتادى لناس ال CIA ولا بتاع في اطار الفساد السياسي مجانا؟ كيف ست الشاي بتدعم الهناء الفات؟ لانه والله عندنا فساد سياسي، فعشان نحارب الفساد السياسي ده ست الشاي لازم تعرف انه قروشها دي قاعد تمشي وين، يكون عندها ability لانها to trace back كل الحاجات. النموذج الثالث اللي هو ذكره معتصم في معرض كلام كنا بنتونس قبل كم يوم عن ضابط الجمارك. عندنا practice، وما في ضابط جمارك محدد انا بقدر اسميه، لكن في practice موجودة في الموانئ في السودان، من ضمنها مينا بور السودان. انا من بور السودان، اتربيت واتولدت واتربيت هناك. بتكون انت جايب لك بضاعة محددة ب container 40 قدم مثلا، قيمتها مليار، الجمارك بتاعتها يفترض انها 50 مليون. بتمشي للضابط X في التعرفه، بتقول له والله انا جبت الجمارك ال container الفلاني ودايرك تشوته لي، اسمها shoot. فال shoot ده بقوم بيقول لك خلاص كويس، الحاجات بتاعتك الداخل ال container ده لو كانت حاجات جديدة احنا حنعتبرها حاجات مستعمله، وبالتالي التعرفه بتاعتها بتاعت الجمارك حتبقى اقل، فاحنا حندفعك بدل 50 مليون حندفعك 10 مليون، لكن 5 مليون لي انا، ده انا شخصيا. فالثقافه بتاعت ال shoot دي برضه لازم ندخلها في ال stories بتاعتنا، يعني لما نيجي نتكلم على مستوى ال curriculum والبتاع، وانه كل واحد فينا الونسه بتاعتنا وفي قصة ال shaming وال faming، انه والله اخي فلان ده مختلس حرامي، انا ما حعرس له اختي، عشان تخش كده في ال culture العامه. انا افتكر انه ال storytelling دي من انجع الوسائل لانها تحارب، بالذات في مجتمع اجتماعي communal بصورة كبيرة جدا زي مجتمعنا السوداني، بيحبوا يتناقلوا الشمارات والبتاع، فممكن جدا يكون ال storytelling واحدة من الوسائل دي. انا بس حبيت انه ادي نموذج بسيط. شكرا جزيلا لكم. الفرصة. Mr. Disugi, you are on mute. Mr. Disugi. شكرا دكتورنا. انا داير ادي الفرصة لاخونا محمد عدوي، دكتور محمد. دكتور محمد عنده خبره كبيرة في الحوكمة في القطاعات الحكومية والمصرفيه يمكن، ودي حتة مهمة جدا بالنسبة لنا انه نسمع عن التجربة دي و get ال enlightenment انه اذا احنا دارين نكافح الفساد على المستوى الحكومي والمصرفي وكده، ناخذ من علمه ومن خبرته ان شاء الله. تفضل يا دكتور. شكرا جزيلا الاخ دسوقي، وشكرا طبعا للجمعية للدعوه، ومشكور الاخ معتصم. طبعا يعني اعتقد عرض جيد وكفيت ووفيت، وداخل الدكتور انور. يعني أنا بس بتكون يمكن عندي يعني أول حاجة عايز أذكر إنه التجربة بتاعت إنه يعني طلعت الفترة الماضية على التجربة بتاعت سنغافورة، وهي طبعا الدولة الأولى في العالم في الأقل فسادا يعني. والسبب بالنسبة لهم يعني أنا كنت I was looking for ما هو السر في هذا إنهم يعني الدولة الأقل فسادا في العالم. فكان إنه كانوا بيتكلموا عن ال impact of leadership في هذا الموضوع عن ال policies، وقام قسموها لحتتين. ال impact بتاعت ال leadership اول حاجة انه to ensure top level leaders lead by example، يعني لانه هذا كما ذكر الاخ معتصم will improve ال trust، الثقة في المؤسسات وفي الدولة وفي كل شيء يعني. وبرضه تخيل لي ذكروا الاخ الدسوقي يعني from top down، وهو هذا المثل الالماني اللي هو German، انه if you want to clean the stairs you start from the top. يعني في الحوكمة احنا بنتكلم دائما في الحوكمة بتاعت المؤسسات والمؤسسات الحكومية انه لازم تبدا الحوكمة تبدا من ال top. وهذا يعني في السودان كان مثال كبير جدا، ال case بتاع السودان سودانير اللي هو ال case بتاع هيثرو وال case بتاع شركة الاقطان. وهذه طبعا اللي هو ال top in our case اللي هو هي مجالس الادارة. مجالس الادارة طبعا عندها دور كبير جدا في الحوكمة، بحكم انه الحوكمة يعني هي بتتكلم، يعني الحوكمة بتدينا بتساعدنا في ثلاث حاجات في ال accountability، يعني خصوصا الحوكمة بتاعت الشركات الحكومية. وبرضه من هذا الاطار يعني انا يعني نقدم المبادرة لجمعيتكم، اذا حببتوا نقدم لكم محاضرة عن corporate governance for state owned enterprises، الشركات الحكومية كيف يتم حوكمتها. وفيها جزء كبير جدا هي بتكون ال framework، لانه هي كما ذكر الاخ في اخر slide ذكرها الاخ معتصم اللي هو المشتريات الحكومية، اعتقد قال النسبة كبيرة جدا 47% او شيء. ولو انت تشوف ال structure بتاعت الاقتصادات بتاعتنا، ال structure يعني الشركات دائما ثلاثة انواع، يا شركات حكومية، يا شركات في الشركات مساهمة عامة listed في البورصة، او شركات عائلية. ولكن في الدول بتاعتنا ال dominance والشركات الكبيرة هي شركات حكومية، فمعناها انه يعني الشركات الحكومية هي اكثر فيها فساد، وداخلها هي ال procurement برضو المشتريات الحكومية. فعشان كده تبقى لما نرجع للتجربه بتاع سنغافورة ادونا two recommendation اللي هو ال leadership، والشيء الثاني to provide sufficient compensation for لل employees. يعني لازم الموظفين اللي هو برضه حكيتوا عنها اللي هو بتاعت التدني بتاعت المرتبات، وطبعا لانه يتم يعني بسبب التضخم ال purchasing power هو الشرائية للمرتبات بيكون قليله، وهذا بيكون هو طبعا بيحفز الناس او خدتهم زي under no يعني ما في. انا بالنسبة لي الفترة الاخيرة يعني كنت بجي السودان، فبيني وبينكم كنت بشوف بدي excuse الموظفين بتاع الحكومة يعني في الفساد يعني البسيط، يعني to be honest، لانك لما if you comparing فبتلقى انه الموظفين البسيطين يعني فعلا struggling. فسنغافوره عملت انه عملت ربط، يعني بتعمل زيادة للمرتبات كل سنة مع الزيادة في ال GDP، يعني الدخل القومي لو زاد ب 2% بيزيدوا مرتبات الموظفين ب 2%. فتبقى انه في شنو عملوا incentive انك لازم انت كموظف حكومة كله يعني انك لازم انت تعزز الدولة، الايرادات بتاعت الدولة. فدي كانت اللي هو عملوا link لل salary مع ال government employees with ال GDP. ونحن برضو في الشركات برضو عندنا هنا مثلا يعني لما نجي يعني بقول لك لما تيجي تقيم الوظيفة عشان تيجي تديها الراتب، عشان تقيم الوظيفة لازم تقيم ثلاث حاجات في الوظيفة عشان تحدد على اساسها الدرجة، وعلى الدرجة طبعا بتحدد الراتب. بتقيم اول حاجة طبعا غير ال qualification ال needed، شيء مهم جدا. بتقيم ال budget او الاشياء under his control، يعني الاموال التي تحت التصرف بتاعه. وثاني بتقيم لو في procedure، يعني كل ما تكون ال procedure detail طبعا الموظف ما بيحتاج اجتهاد. المهم الشاهد في الموضوع اللي هو الحتة بتاعت انك لما تيجي تقيم الموظف بتاع المشتريات، ضابط المشتريات، المفروض تاخذ في ال consideration انه ضابط المشتريات ده عنده access لميزانيه ضخمة جدا، فعشان كده المفروض دائما ال grading بتاعه يكون شنو؟ يكون high. يعني لو حتى عندك المدير بتاع مدير المشتريات ما لازم تديه شنو؟ grade عالي، على اساس انه دي برضه جزء من الاشياء to curb. ال tendency بتاعت شنو؟ انه الناس تعمل لها اشياء. ده من الحتة بتاعت الحتة بتاعت الحوكمة. طبعا بالنسبة لنا اقتصاديا الفساد بنعتبره هو الداء العضال في كل اقتصاد، هو السم القاتل، والقنوات اللي بينتقل فيها لانه هو يكون سم قاتل ويقتل، اللي هو انه اول حاجة بدمر الشركات، بيحول لك الشركات الى شركات خاسرة. لو في مشاريع بتحول لك المشاريع الى مشاريع فاشلة. ليه؟ لانه بيزيد التكلفة. بيغلل وبينهب الايرادات، تحصيل الجمارك والضرائب والغرامات. بيهدم الجودة، بيقلل الكفاءة والفاعليه، والمشكلة الاكبر انه سريع الانتشار. فدايما انت طبعا في العقد، في ال procurement، في ال contract، في كده انت بتكون داير تحقق ثلاثة اشياء، داير تحقق ال time وال cost وال quality. فديل الثلاثة بيضربهم لك، يعني يو كانت اتشيف ات. لو في فساد you are not going to get ال cost بتاعتك under control، you are not going to get ال quality under control، لانه برضه حيكون فيها تلاعب، you are not going to get ال project implemented on time. شكرا جزيلا. شكرا دكتور محمد عدوي. ومعتصم، هل عندك اي مداخله؟ والله شكرا لمداخلاتكم انتم. تعقيب بسيط بس، انا بتفق مع دسوقي انه التجارب الناس ممكن يستفيدوا منها، تجارب الدول. يعني مثلا دكتور محمد عدوي حساديه ذكر سنغافورة، هم عندهم ال CPIB، واحدة من اشهر ال commissions against corruption، Corrupt Practices Investigation Bureau، وهم فعلا دولة من اعلى الدول نزاهه. لكن مع تطبيق التجارب الدولية او الاقليمية المشابهة لحال البلد، we need to consider ال local context بطريقة كبيره. بمعنى انت ممكن تحارب او تقاضي مثلا، انا I'm just thinking out loud، ممكن الناس يختلفوا معي او يتفقوا معي، لكن مثلا واحد لو جيت لقيته مثلا اخذ له رشوة قبل 10 سنين في السودان ممكن تقاضيه عليها، لكن لو لقيت زول مدير شركة او وزير قبل 10 سنين وعين كمية من اولاد اهله، لو جينا نطبق الحاجة دي حنلقى انه القصة دي حتشمل كل الناس او كمية من الناس، معظم الناس. وبالتالي حتى ناس مثلا هونغ كونغ لما جو طبقوا مكافحة الفساد في بداية ال ICAC 1974، كانوا خلوا شوية room يعني شوية فرق انه في حاجات يتجاوزوا عنها، لكن بعد ذاك عملوا ال legislation الواضحة لانه يا اخواننا from now on الحاجة دي ما مقبوله، الواسطة ما مقبوله، الرشاوي ما مقبوله. في ال local context مهم جدا وال cultural issues. شكرا يا دسوقي for raising this point. also ال point بتاعت انه الفساد from top to down، يعني هو فعلا لو ما في political will. وانا سبحان الله قبل كم يوم كنت بتناقش لي مع وزير سابق في حكومة حمدوك الاولى، وقال لي انه ال community ممكن، قلت له والله ال community مهما يعملوا لو ما في political will من راس الدولة او من القيادة العليا في الدوله، الكلام ده كله بيبقى بندق في بحر زي ما بيقولوا في السودان. يعني ال impact حيكون ضئيل جدا. شكرا برضو دكتور محمد على الاضاءات عن الدخل الافراد وال salaries، وفعلا هي الدراسات كلها بتقول انه لما تكون ال salaries منخفضه، لما ما تكون يعني addressing ال inflation الحاصل في البلد، القوة الشرائية تقل للموظفين الحكوميين او الموظفين في القطاع الخاص، خاصة الناس ال exposed للفساد زي مدراء المشتريات مثلا، الموضوع ده بيزيد الفساد. وبالتالي لتقليل الفساد، thanks for mentioning التجربة بتاعت سنغافور. طبعا هي في السودان صعبة شوية تطبيقها، لانه اصلا يعني الاقتصاد ما قاعد ينمو، وحتى لو نما ال inflation بيسحب كل حاجه، وال salaries في النهاية بال Sudanese pounds. لكن الربط مهم، المراجعة الدورية لل salaries مهمة بحيث انها تكون at least بتكفي الشخص، بتكفي اسرته، وبالتالي بعد ذاك ممكن تجي تفتش الناس with high integrity. لكن حتى لو جبت لك واحد with high integrity وختيته في موضع بتاع مسؤولية وهو ما قادر ياكل اولاده وما قادر يدفع اقساط المدارس وكده، في النهاية حيكون يعني معرض بطريقة اكبر للفساد. شكرا جزيلا. شكرا معتصم. يعني افتكر احنا يا لا الختام كده يعني، ولا ما عندنا option بتاع discussion ثاني او اسئلة؟ والله للأسف احنا already تخطينا الزمن ب10 دقائق تقريبا، فلكن ممكن نديك دقيقتين كده سريعات يا مستر دسوقي. طيب، انا to conclude، هو يعني انا داير اعيد الكلام ثاني. يمكن في فيديو الايامات اللي فاتت كان بتاع دكتورة تيسير النوراني اللي اتكلمت فيه، كانت وزيره العمل في الحكومة الثانيه، واتكلمت عن في لاقت شنو في الوزاره، وفي شقتين مأجرات في بحري الناس بتوزعوا الايامات بيجوا كده وبتاع. يعني هسه الناس ما بياخذوا رشوة مثلا، لكن الدولة ما قادرة تضبطهم ب objective management by objective مثلا، قاموا وزعوا القصة دي لانه الدولة اصلا ما عندها لهم شغل. واحدة من مساوئ الدولة ذاتها ال corruption المؤسسي ده، جزء منه انك انت تحاول تخلق وظائف ما عندها مهام تعملها. الزول ما بيقعد لك عاطل في مكتب مسخن، كهربته قاطعه، ما فيه شغل ذاته، ما فيه زول بيحاسب، وفيما هي بتنزل في الحساب في اخر الشهر. مسؤوليتنا يعني مسؤولية الدوله، يعني الدولة ذاتها فاسدة في السودان ذاتها، بانها مخليه حاجات زي دي. الزول اللي قالت في training center الزول ساكن فيه وقافل وقال الموظفين ما تجوا، ومهم بتنزل، يعني الموظفين خلاص ادوهم اجازه for free، كل زول مش يشتغل في حتة ثانية، بقى عنده extra salary. وبكون كان سالته بقول لك يا اخي انا مديري قال لي ما تجي، الناس مقفلين المحل دي. يعني بيرفع لك يدينه كده زي ما قال دكتور انبر قبل شويه، يعني الزول كده يعني ما مشى لقى الجهاز ما بايظ، يعني اتصرف، او لانه اتصرف الجهاز بقى بايظ. فاحنا ذاتنا كلنا من غير ما to point finger على زول، احنا ذاته فاسدين بالاشتراك في المؤسسة الفاسده، يعني بطريقة او باخرى. ممكن تقول والله يا اخي انا ما بقدر اصلح العالم، لكن احنا ذاته مشاركين في القصة دي. يعني لو كلنا بقى عندنا القدرة انه as much as possible نشارك في الفساد ده، دي حاجة كويسه. وكما قال السيد المسيح: من لم يكن منكم بخطيئه فليرميها بحجر. ما في زول فينا ما خطاء يعني، لكن as much as احنا كلنا بنقلل في الحاجة دي، حقيقة احنا بنكون ساعدنا في انه الدولة تمشي خطوات. لكن مشكلتنا في السودان الكبيرة انه الدولة ذاتها بيكون عندها مساعدة او مشاركة في القصة دي وبتتفرج في الحاجة دي، يعني تكون بتدفع لزول حاجة ما بتغطي له مواصلاته، ومدياه authority بتاعت signature بتديه 10 اضعاف دخله. فانت ختيت نار جنب البنزين وقامت بقت بالفساد ده، يعني باللغة العربية البسيطة يعني. فهل الغلط ده غلط النار ولا غلط البنزين ولا غلطك انت جيت ختيت النار جنب البنزين؟ انا شخصيا دسوقي كويس، يعني ده ما رايك، انا بفتكر الغلط غلط الدوله. ال corruption اللي حصل في فترة الانقاذ كله وما بعدها وما قبلها كان بالقانون بتاع بالقوانين. واحدة من الاشكاليات هسي انه النظام السابق ده خدت الحاجات بالقوانين، ال authorities المطلقه، عدم المراجعه، عدم المحاسبه، ال authority في انك توقف تحقيق، ال authority في انك تتجاهل تقارير المراجع العام، تقارير كان بتنشر وكذا وبتاع. ودي الحتة انه الدولة لما تبقى ضابطه روحها كويس، الحاجة دي بتنزل تحت، بتبقى culture بتاعت الناس. يعني هسه في اوروبا لو زول قبضوا بوليس المرور، ما في زول في اوروبا بيمرق له 50 يورو كده بيديه، ولا في امريكا في زول بيقول له 50 دولار بيقول للعسكري يا اخي دي الكسرة حقت الموضوع ده خلينا نمشي. العسكري ممكن يكون عنده مشاكل وتعبان، لكن الحاجة لانها بقت في ال DNA بتاع ال culture بتاع الدول ذاتها، الزول ما بيقدر ينوم ذاته. لو شال عسكري بسيط ممكن ما ينوم عشان شال رشوة من زول مرره في مرور مثلا. خليك من انك تمشي بطريقتنا دي، يعني طريقتنا دي الدرك الاسفل من الفساد. الفساد في الدول الاوروبية والامريكية وكده فساد قالوا معتصم قبيل بتاع ال multinational companies ودايرين يشيلوا projects وحاجه بمليارات كده، level عالي جدا في الفساد وشيك كده، لكن at the end برضه هو فساد زيه زي الكسرة بتاعت المرور وزيه زي كده. لكن حقيقة انت ممكن يعني الناس هسي عايشه في دول برا، هسي في الدوحة ولا في ابو ظبي، انت ما بوقفك العسكري. ليه؟ اول شيء العسكري ده بيكون بيشيل قروش كويسة جدا جدا، ما محتاج لكسرتك دي نهائي. النظام الصحي بغطي له، النظام التأميني بغطي له، معاشه بغطي له، الدولة لأنه موظف حكومة عاملة له مدارس بمستوى عالي، ما بيحس إنه هو المفروض يودي أولاده مدارس ثانية بقروش أكثر لأنه فيها تعليم جيد، بالعكس يمكن في أبو ظبي وفي قطر ديل الناس الشغالين في الخاص بيكونوا دايرين يمشوا مدارس الحكومة نوعا ما لأنه فيها مستوى بتاع quality بتاع التدريس أعلى وما بيلقوا لأنه الدولة هناك صارفة وجامعات حكومة مثلا. فالزول أصلا هو متكفل، الحتة بتاعت البنزين جنب النار دي بعيدات جدا جدا. فدي دي القصة، انه الدولة لازم تكون واقفة على مستوى الموضوع ده. في اوروبا وامريكا part من انه بيرشحوك للمناصب انه مكافحتك للفساد ومحاربتك له ووقوفك عند حقوق الناس كلهم. كويس؟ احنا هنا الواحد بيكون انه والله بيرشحوه لانه او بيتقدم ليه انت ما بتعرف مثلا. لكن هناك محاربة الفساد دي واحدة من الحاجات اللي الزول بيكون لو عنده غلطه صغيرة في تاريخه بتاعت فساد ما بيمشي لل public ده، ما بتقدر اصلا تتقدم لل public ده. ويمكن شفنا الاف ال stories بتاعت زول غلط غلط، مش غلط الزول ذاته، يعني بيكون في وزير زوجته غلطت وبيستقيل. رئيس وزراء بريطانيا الحالي استقال من ترشيحه كرئيس وزراء لانه زوجته ما دفعت الضرائب اللي عليها، واتضح ان زوجته ما مفروض تدفعها لانه ما كملت الزمن القانوني، يعني قاعدة في ال right track بتاع القانون الانجليزي، لكن لانه الصحافة بس طلعت اتكلمت قالت والله دي ما حاجة لطيفة، ما corruption بس ما حاجة لطيفة انها هي زوله زوجها في ال public كان المفروض تدفع، وهي المفروض تدفع على ضرائب ابوها غنيان في الهند هي ذاتها، ولا سووا القروش دي في بريطانيا ولا المواطن البريطاني ساعد فيها في حاجة. يعني الزول ده بس مرق طوالي قال انا ترشيحي لرئيس الوزراء ده انسحبت منه عشان ما احرج حزبي، عشان كده، عشان ده المستوى بتاع ال level، انه انت حتى مش لو بقيت فوق مستوى الشبهات، لو في زول من ال public عاين لك بيتكلم عنك بتمرق روحك من القصة دي. later صحيح الزول ده بقى هسي الان رئيس وزراء بريطانيا لانه الدولة احتاجت له، وثاني الحزب ضغط وقدمه. لكن لو كانت زوجته تعدت القانون بيوم واحد ما كان الحزب بيقدر يجيبه ثاني. ال integrity بتاعت الناس هناك هي العامل الحاسم في انك انت تقدر تتقدم لل public ولا لا. هنا الناس عندنا الواحد بيكون شايل شوال stories بيتقدم لل public. شكرا وشكرا لكل الاصدقاء والزملاء الموجودين، دكتور عدوي ودكتور انور واخونا معتصم على الورقة والاء على يعني حرسانه من كم يوم كده تنبه فينا في انه تجوا والكلام والايميل والكده، واخونا مصطفى الزروق للانيشيشن الاولي، وشكرا لكل الحضور. زمن طويل مسكنا بكم، وان شاء الله نكون قادرين نضع طوبة صغيرة في السودان اللي احنا بنحلم به. شكرا. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا Mr. Dasugi Alwagir. You are our panel leader for a quite long time now. تخيلي بعد ده حنقول نديك salary against لأنه this is the second time you are leading our panel. Thank you, Dr. Anwar. Thank you, Dr. Adawi. And thank you very much, Mr. Matasim Gador. Thank you very much, my audience. احنا بدينا ب 43 ولحد الان منتهين ب 43، لكن قبل شوية كان 46، ف thank you very much. This session is recorded will be shared ان شاء الله مع كل الناس اللي دخلوا اونلاين، والناس اللي ما دخلوا حيجيهم as a link. قبل ما أقول لكم مع السلامة، أنا I just want to remind you إنه to send your questions and feedbacks to our email في اللي هو sudan@cibsbranch.org، ما تكتبوا .com، انتبهوا ل .org. ف ladies and gentlemen، this event is just came to a closure. Thank you very much. إن شاء الله حنكون معاكم on future events. Thank you.